السلام عليكم مشاهدين ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة، لاباس، مزيانين. كنتمنى الفيديو يلقاكم على خير وبخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. وشكرا على كومونتيرات ديالكم، شكرا على التعاليق المزيونه اللي كتخليو في حقي، بارك الله فيكم والله يكبر بكم. شكرا بزاف والله يجازيكم بخير يا ربي. وهنايا غنشارك معكم واحد الفيديو د الصباح، صراحة بديناه في الصباح بكري مع وليداتنا مع العائلة، وصراحة الله يكبر بهم. وشكرا بزاف والله الا شكرا على التعاليق اللي كتخليو لي، كنشكركم بزاف. هنا كما كتشوفوا معايا غنشارك معكم واحد الصبيح مزيون بالفطيور ديالنا مع العائلة، وقلت علاش ما نشاركوش معكم. هنايا شي حاجات بسيطين، ولكن الانسان مع العائلة ولا ما ومع بعضيتنا ولا وضحك عليها. والحمد لله جوزنا العطلة صراحة احسن عطله، شحال هادي ما فوجنا صراحة بهاد التفويجه، وما بغيتش نشارك معكم بزاف د الحاجات الصراحة ما كانش عندي الوقت مع العواول مع العائلة نتوما كتعرفوا. وبعض الحاجات الصراحة صورتهم غادي نشاركهم معكم. هنايا الصراحة شاركنا عملنا في الطيوار كل واحد شنو كيعمل. هذا السفنج ماشي انا عملته الصراحة انا غير قدمته معكم غير يعني كيفاش جا وصافي. والله يعطي الصحة لمولاتو الصراحة، الله جا واحد السفنج ما شاء الله غزال. كنشكرها من هنا، كنقول لها الله يعطيك الصحة والله يخلي لك يدك. كل يدك دابا. يدك. هنايا كما كتشوفوا معايا عندنا الحريشه ديالنا كطيب، كنعملوا السفنج كل واحد شنو كيعمل. الانسان ملي كيكون مجموع مع العائلة ديالو، واحد كيعدل اتاي، واحد يعدل السفنج، واحد يعدل حريشه، وكيكون الانسان جالس ناشط مع وليداتو مع العائلة مع الاحباب. والله يخلينا العائلة ديالنا والله يخلي لكم ديالكم، واللي عنده عائلته الله يخليها له، والله يتاوينا ويخاوينا يا ربي. وشكرا بزاف للدعوات ديالكم اللي دعيتو معايا. وبالنسبة للفيديو اللي قبل من هذا سقسيتوني على المحلات ديال الحوايج، هذوك المحلات فهمني ما كذا صراحة محلات مزيونين بزاف، فيهم الاثمنه مزيونه لا الصبيبطات ولا الحوايج، صراحة شي حاجة مزيونه. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم حتى هو يعجبكم، يعني شي حاجات بسيطين وهو خفيف وظريف، وكنتمنى يعجبكم ان شاء الله يا ربي. الفطيور ديالنا شاركناه معكم بسيط هيدا بالحريشه ديالو الكيكه، يعني شي حاجات بسيطين اللي يعني اي واحد كيكونوا في الدار ديالو يعني يقدر يعملهم. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى الله يسهل على كل واحد، والله تعالى وتبارك يفرح. كان هذا الفطيور ديالنا وهذا الفيديو ديالنا د اليوم. اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال يا ربي، والله يدوم نعمه علينا وعلى جميع الامة سيدنا محمد يا ربي الحبيب. وشكرا على البصيمات ديالكم، كنتمنى خوتي ملي تفرجوا في الفيديو ما تنساوناش البصيمات ديالكم، الله يجازيكم بخير. وشكرا بزاف على المعاونه ديالكم، على ال partage ديالكم، على كومونتيرات مزيونه، جزاكم الله كل خير يا ربي.